السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي حلوين؟ عاملين ايه؟ وحشتوني قوي. لو اول مرة تشوفوا قناتي مع بسمة اسهل واطعم، يا ريت نعمل لايك ونعمل سبسكرايب ونفعل زر الجرس على الكل او كلمة الاشتراك باللحم. وصفة النهاردة كده حاجة لذيذة معانا كده، الكنافة بتاعت عزومات رمضان. يلا بينا نبدأ ونقول بسم الله. معايا كسرولة هننزل عليها بكوبايتين من السكر، وعلى كوبايتين السكر كوباية مية، كوبايتين سكر اللي هما العاديين اللي احنا بنستخدموهم بتوع الشاي. هحط معلقة من عسل النحل. مفيش عسل نحل، لو متوفر عندك عسل جلوكوز يبقى يفضل عسل الجلوكوز. وهنقلب ده بالراحة كده على النار. ما تقلقوش، السكر الخشن مش بيعمل اي حاجة، ده الرغاوي دي من السكر الخشن. وحطيت باكت فانيليا على الشربات بتاعنا ونقلته على النار التانية. هنا جاهز ايه بقى معاكم؟ كريمة الحشو الكنافة. معايا 5 كوبايات من اللبن الحليب، نزلت عليهم بمعلقتين من الدقيق ومعلقتين من النشا، وهقلبهم على البارد لحد ما يدوب. هنا الشربات حطيت عليه عصرة من الليمون وهسيبه يغلي غلوتين، وهطفي عليه وكفاية كده، ما سيبهوش يتقل خالص. بس مع التقليب بقى هنا الكريمة لحد لما تبدأ تتقل معايا كده، انا شغلتها رفعتها على النار، ومع التقليب المستمر كده تمام. انا بوريكم السيرب هنا او الشربات. خلاص كده انا طفيت عليه. عايزه قوامه ده يبقى خفيف لانه لما بيبرد بيتقل تاني. وهقلب بقى. بدأ القشطة تتقل معايا أو الكريمة. هنزل عندك قشطة بلدي أو علبة قشطة هتضيفيها على اللبن الحليب وكوبايتين ومعلقتين الدقيق ومعلقتين النشا، وهتقلب لحد ما تبدأ تتقل. وخلاص قبل ما تبدأ تتقل هضيف حاجة بسيطة خالص من الفانيليا السايلة، بتدي ريحة حلوة جدا جدا وطعم حلو. جربوها هتعجبكم قوي. كده مع التقليب خلاص كده خلصت معايا. هبردها في التلاجة، سيبها تبرد في التلاجة. هنا الكنافة هكسرها اعملها في الكبة، هكون مبيتاها ليلة في التلاجة او على الاقل ساعة في الفريزر، تكون في الفريزر. وفرمتها وضفت عليها معلقة من السكر البودر أو كوباية سكر بودر حسب رغبتكم. ايه بقى سر اللون؟ الكنافة بيبقى زي المحلات أو لونها بيبقى مختلف عن اللي بنعملها في البيت. اللون بيضيفوا لها اللون اللي هو الأورانج، بنضيف حاجة خفيفة. لو اللون أهم حاجة يكون صحي، لو سايل أو بودر. أنا هنا نسيت أعمل اللون الأفضل تعمليه في الكبة، فانا نسيت، فدوبت شوية صغيرين على كوباية السمنة وحطيتها على الكنافة، وهبدأ اقلب وهتدي اللون دلوقتي معاكوا. هتشوفوا اللون عامل ازاي. هتبدأ اقلب بقى، ببدأ اقلب الكنافة كلها بحيث تتشرب السمنة بتاعتها كلها وتدي اللون بتاعها. هفرك في الكنافة اكني ببسها زي ما بنبس الكحك كده، بنفركها لحد كلها لما تتغلف بالسمنة واللون، وتديني اللون اللي انا عايزاه. خلوا بالكم ما تكتروش في اللون لانه ممكن يتقل قوي معانا فيبقى صعب. حاجة خفيفة كده من اللون. اهو كده بدأ اللون يظهر اهو معاكم. يلا اللايك والسبسكرايب بسرعة. اهي كده اللون اهي كده اللون بتاعها خلاص كله بقى معايا مظبوط. الخطوة اللي بعد كده هعمل ايه؟ هجيب صينية، الصينية مدهونة زيت او اي مادة دهنية متوفرة عندك. لو في صينية بسبوسة اللي هي صواني البسبوسة اللي بيبقى حروفها واطية شوية، دي يبقى افضل. مفيش اي صينية عادية زي دي. وهبدأ افرد الكنافة واحاول اعمل ليها حروف، اعمل حروف بحيث الكريمة ما تطلعش برا الصينية، تبقى كله سوي بعض، تبقى في القلب بس. وهبدأ اسوي الطبقة اللي تحت بتاعت الكنافة بتبقى رقيقة، ما بنحطلهاش كنافة كتير، بتبقى في المعقول. وهبدأ اجيب الباقي وهفرد واحدة واحدة كده زي ما انتوا شايفين، بحيث اخلص الكمية اللي عندي تحت اللي تبقى في الصينية.
اهو واحدة واحدة شفتوا اللون حلو قوي. والحتت دي حتت من الصينية لسه ما قفلتهاش. اللون كمان التصوير ظلمه، يعني جربوها بجد هتعجبكم، ولونها بجد تحفة وطعمها فظيع. وطبعا احنا داخلين على رمضان، كل سنة وانتم طيبين. فدي حاجة أساسية طبعا في رمضان، الكنافة اللي بالكريمة حاجة أساسية لا غنى عنها خالص. اهي كده فردتها. الكريمة هكون حطيتها في التلاجة تبرد شوية، بحيث ما تبقاش سخنة معايا، تكون هديت شوية. هجيب الكريمة اهي، هي تقلت معايا، لو حابين تخلوها اتقل من كده مفيش مشكلة. اهي كده الكريمة بنفضي في النص الصينية، بحيث ما يطلعش في الحروف. تمام. شفتوا بقى انا هنا عملت ايه؟ المعلقة كان فيها لون وما خدتش بالي، فازاي بقى اصلح اللون ده اللي طلع في الكريمة؟ واحدة واحدة كده بالراحة وهتشوفوه، عشان لما تيجي تجربوها ما تقلقوش. هبدأ اوزع الاول كده بمعلقة، جبت معلقة نظيفة وهفرد الكريمة، بس ما خليهاش تطلع لحروف الصينية، تبقى يعني قبل ما تطلع منها تبقى في النص، بس ما خليهاش تطلع لبره. وهبدأ اساوي بالراحة خالص، افضي باقي الكريمة، وهجيب بقى بالمعلقة اطبطب كده بالراحة، احرك الوش. خلاص كده اللون اللي كان معايا ده خلاص راح، مش هيبقى له اي اثر. هوريك تشوفوها دلوقتي كده بالراحة، تقليبة بالراحة، ما تقلبيش جامد عشان ما ناخدش من اللون اللي تحت والكريمة تبوظ منك. بالراحة جدا جدا، بظهر المعلقة كده هتحركيها بالراحة. خلاص كده ظبطت معانا، ما فيهاش اي مشكلة خالص. يلا اللايك والسبسكرايب والكومنت والشير يا اصحابي. كده خلاص ما فيهاش اي صعوبة خالص، سهلة وموفرة جدا. بره طبعا احنا بنشتريها غالية قوي قوي. فكده اهي كده حركتها خلاص. دي اللي واقع ده بقى اللون الاورنج ده، حتت من الكنافة كده كده هتتغطى معايا لما اجي احط الطبقة التانية. كده بقى بدأت احط الطبقة التانية، وهفردها بس بقى بالراحة خالص. يعني خدوا بالكم بالراحة عشان الكريمة ما تطلعش من الطبقة دي، تبقى شكلها مش ظريف. كده اهي وزعت الاول كله على الاماكن كلها، وهعمل طبطبة كده بالراحة بايديكي او بمعلقة زي ما تحبي تستخدمي. طبطبة كده بالراحة تساوي الصينية بايدينا بالراحة خالص خالص. اهي كده لسه طبعا هسويها كده تاني بالراحة خالص، بحيث كله يبقى نفس واخد نفس الكمية ونفس المساحة بالراحة خالص. ولو في حاجات كنافة مش واخدة نفس اللون بحاول اخليها تبقى تاخد اللون. ما تقلقوش اللون بيطلع من الايد بسهولة خالص. هو الاصل تضربوها في الكبة معاها، تحط حاجة بسيطة وتنضرب في الكبة. وبساوي بقى الحروف وتطبطبي كده بالراحة، نزل كل الحروف اللي طالعة. وفي نفس الوقت بقى ده يكون الفرن انت تكوني مجهزاه على 180 درجة. انت بقى وحسب حابة تولعي الفرن من تحت، وبعديها بشوية اول ما تتحرك الصينية معاكي تبتدي تقلبيها على الوش التاني. حابة تشغلي الفرن فوق وتحت، بس تبقي مركزة قوي قوي معاها، تشوفيها كل شوية. خدت هنا بقى كان باقي شوية من السمنة واللون، فحاولت اوزعها على الصينية كلها. ادي كده، والفرن يبقى سخن ودرجة الحرارة بتاعته تكون عالية وتكون مظبوطة عشان التسوية تطلع معاكي مظبوطة. كده بقى بعد لما طلعت من الفرن وهي سخنة، هنزل عليها بالشربات او السيرب، بس يكون دافي عشان يتشرب الكنافة كويس وتبقى سكرها مظبوط. خلوا بالكم الكريمة مش بنحط لها اي سكر خالص، هو اللبن الحليب والنشا والدقيق والقشطة بس، والفانيليا ما بنحطلهاش اي سكر خالص. خلوا بالكم من الخطوة دي عشان الشربات بيبقى سكره جامد قوي. لو حابين تقلبوها على الظهر التاني وتسيبوها
حطوا شربات براحتكم برضو. كده انا هي لما هدت شوية طلعتها لكم عشان تشوفوا، هي كانت لسه دافية يعني ما كانتش بردت اوي، لكن طبعا كل ما تبرد تتحط في التلاجة بتبقى احلى واحلى. دي كانت وصفة النهاردة. ياريت ما تنسونيش في اللايك والسبسكرايب او كلمة الاشتراك اللي باللحمة ونفعل زر الجرس على كل، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.